السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. واحد الجولة خفيفة ظريفة بنات الخير، قصرية ديال الحي الحسني عند خونا العزيز، راه معروف اللي كيبيع الأعشاب وكيبيع الحصى والزيوت اللي هي طبيعية وكل المنتوجات المغربية الطبيعية. وهانتوما مع الجولة، ما تنسونيش من les likes. مع السلامة. بنات الخير، هذا الزيوت ديال تساقط الشعر، اش فيهم اخويا جواد؟ هادو فيهم زريعة بصلة، زريعة كيف وخروع، جنجلان، سبع زيوت مخلطين ديال تساقط الشعر. هادو ممتازين، كتاخذوا من الاخت ديالي من عنده. هانتوما كيتعصروا قدامكم باش كتعرفوا الزيت وها ديالو. وهذا وخويا جواد راه معروف، يعني جي غير الزنقة اللي فيها الجزاره. والله البنات ما اشهار ما شي حاجه، ولكن راه غير ما شاء الله دري باقي jeune وكيتعامل وعنده جميع ما يخص مواد التجميل ومنتوجات المغربيه، الصابون البلدي بجميع المنسمات اللي ما كيكون بالخزامه، بالعكر الفاسي، بالبارد، بالبابونج، يعني كل ما لذ وطاب. ما شاء الله الانتاج المغربي لا يعلى عليه. البابونج، الخزامه، حبه راس، كركديه، الحنة عند خويا جواد، القصريه ديال الحي الحساني. ما شاء الله دري كيتعامل، عنده حبوب الايكيبي البنات كيطحنهم، اللي بغاتهم زيت واللي بغاتهم غير حبوب هكا تاخذهم مع دانون، رائعين. كيطحن جميع انواع الزيوت، زيت الكوكو، زيت ديال اللوز، اي منتوج ديال التجميل تلقاه عند خويا جواد. حبوب اللقاح، les gommages، ما شاء الله، يعني اي حاجة بغيتيها كتخص المراة من مواد التجميل تلقايها عند خويا جواد. بنات الخير، ها هي تريشوب حتى هي البنات اللي كيبغيو هذا الزيت هذا راه معروف، راه كان هو دبر الامله راه معروفين هادو. يعني كاين 30 درهم ياك اخويا؟ كاين 30 درهم. وكاين زيت الكوكو، زيت الكوكو شحال داير؟ 35. 35 درهم. 40 درهم كنحيدو 35. المهم اللي غيجي عندك غتحيد ليه 5 دراهم. هانتوما سمعتوها بنات الخير. وهادو les shampoings، هادو راه صباغه كيصبغوا الشعر بالنسبة للانسان اللي عنده الشيب، راه رائعين حتى هما بنات الخير، غير هما تينشفوا. غنكون معكم صريحه باش ماشي غدا ولا بعد غدا تكتبوا لي في التعاليق شي تعليق ما زوينش. بنات الخير، اللي بغيتو ال pack كامل ديال هذاك les vitamines C اللي فيه كريم ديال النهار وديال الليل وال sérum anti-cernes، هذاك 2600 ريال، 130 درهم. وكاين هاد les parfums، هادو العطور الشرقيه، هادو دايرين 30 درهم، هادو رائعين في الريحة ديالهم، خصوصا هذيك رغبة الريحة ديالها جد رائعه. وكان عنده حتى les tisanes، وعنده المورينغا بنات الخير. بنات الخير المورينغا راه معروفة بالنسبة انتم بنات الخير، سامحونا لا سمعتوا الصداع مع السوق. عنده هاد les crèmes هادو السيرون ديالهم ديال ال vitamine C، هادو زويونين. عنده كريمة الحلزون اللي كان هو داير ضجه واحد الوقت، كلشي كان تيقلب عليه، خويا جواد راه عنده هاد الغسول ديال الوجه اليومي تا هو زويون، vitamine C، الخلطة السحريه ديال التبييض، وهذا ديال الاتان تا هو راه الناس راه كلشي تبارك الله غادي تعرفوا هذا المنتوج هذا. وهنا les masques ديال النيله الصحراويه، les gommages، gommage بالعكر الفاسي، يعني ما شاء الله. هاد زيت الكوكو تا هو زويون. صراحة الله انا هاد الماركة هادي اللي ما نقدرش نقول لكم عليها شي حاجة، ما عارفاهاش. انا كنقول لكم على الماركات اللي تنعرف. هادو تا هما زويونين للوجه، ومن الاحسن الواحد ياخذ الاشياء اللي تكون هي طبيعية. هاد الاقنعة ديال الفحم اللي كتحيد الرؤوس السوداء، وعاد راه الثمن كيتصايب فيه الاخ جواد ما شاء الله عليه. هاد les gommages، هنا الصابون هذا ديال التنحيف، هو ما كنهضر معكم بكل مصداقية ما كنعرفوش، ما تشرفتش به. يعني ما شاء الله تبارك الرحمن. انتم les gommages راه الاشكال والانواع. بشحال هاد les gommages اخويا جواد؟ 25. هادو 25 درهم بنات الخير، غير لما بغاش تقومي وجهها. الماسك ديال النيله الصحراوية 25، les gommages، الزيوت راه كيعصر لك من 20 درهم ياك. القلعة الصغيرة خويا جواد شحال؟ 20. جواد خويا، القلعة الصغيرة ديال الزيوت 20، والكبيرة شحال؟ كبيرة 40. والكبيرة ب 40 بنات الخير. اصلا نقول لك. كريم ديال الجلوسيرين الاصلي والمصداقيه بنات الخير هي علاش الانسان تيقلب. بنات الخير، زيت ال avocat، زيت ديال الورد، الارغان، الماء الورد المقطر. عنده هاد les crèmes، هادو واعرين، هاد les crèmes زوينين. كاين ديال الخيار، كاين ديال الليمون، يعني كريمات مرطبه. فازلين صغيره. عنده حتى اللحسه، ها الصوجه، ايلان، البلبوله اللي كيكونوا فيها العشوب، الكحل، يعني كل ما كيخص بنات الخير التجميل. هاد الحنة راه غزاله تبارك الله، هادي كتخرج في اليد زويونه. اللي عندها شي بنيته صغيرة كتموت على النقش بحال بنتي، تجي تاخذ لها هاد الحنينه وديرها ليها. الخل ديال التفاح. يعني المحل ما شاء الله راه لا يعد ولا يحصى. انا خديت لكم منه غير بعض اللقطات. هاد الصابونه اللي كانت دار الضجه، صابون الاتان اللي كان كيقولوا عليه ديال التبييض. ها هي اللحسه الصحراوية بنات الخير ديال التعاونيه. الصابون بالورد. يعني ما شاء الله راه اي حاجة بغيتها تتلقايها عنده. المسك ديال الطهارة. كل ما كيخص المراة المغربية من ساسها حتى لراسها بنات الخير.